بالمقلوب. اقول لك ابويا، انت هم تدخن؟ لا والله ابويا. ليش ابويا؟ مو ولد عمك وولد خالك كلهم يدخنون، ليش ما تدخن يا ابويا؟ دخن دخن. Okay. هو الباكيت ب 500 دينار. اي هو الباكيت ب 500 دينار، اشتري لك باكيت ودخن. هسه اشتري واحد هسه من الاسواق، اشتري واحد. دخن دخن ابويا. بالمقلوب. يقول لك عمي انت ما تستحي؟ ها عمي هو شنو شكو؟ طفي الكهرباء عمي، طفيها 24 ساعة مشتغلة الكهرباء، طفيها عمي، طفيها شوي نرتاح. طفي عمي، روح شو تسوي سوي ما طفي عمي، طفيها الكهرباء شو تسوي؟ ما تستحي، ما طفي، طفيها طفيها. لا عمي ما اريدها، كلبت تموت. لا. قدامي قدامي هنا تموت قدامي، ما طفي الكهرباء 24 ساعة مشتغلة عمي، ما طفيها. باور وحق عقال ابوي، ولا ابوي ما يلبس عقال، بس وحق عقال ابوي الا خليك تندم طول عمرك. سوي روح. نعم والله عالم يقولون ما طفيها، ما اقدر اطفي الكهرباء، ما اقدر الا تطفي. بالمقلوب. الو هلا ابو احمد، شلونك؟ شلون صحتك؟ احوالك؟ ابو احمد بس ايش قد تطلبني؟ واشوفه بالسجن مال الاسواق، اشوف ايش قد تطلبني. شنو؟ صخام ابوي ما تطلبني ولا ربع. عم يقول يا الله شنو ما تطلبني؟ لا ايه؟ لا تطلبني. اشو اليوم انا لا تطلبني. شنو ما تطلبني؟ لا تطلبني، شنو؟ راجع حسابك. عمي والقرآن تطلبني. ما ادري ايش قد هواي. هو انت بكيفك ما تطلبني ولا شيء؟ لا تطلبني. باوع تطلبني لو حظ العمامي. تطلبني. ايه تطلبني. والله انه ما اعرف اني جيت، بس لا تقول لي ما اطلبك، تطلبني راجع حسابك. يا ملعون.